بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. مساء الخير خواتاتي وحباباتي أصدقائي وفاميلتي، كلكم مرحبا بكم، المشتركين كامل مرحبا بكم من الجزائر وخارج الجزائر. فرحانة بكم جميعا وبتعليقاتكم. اليوم كما راكم تشوفوا راح نحط لكم la crème حصري على قناتي بمكونات يعني ما هي بسيطة ما هي غالية ياسر، بصح يجي هايل كما راكم تشوفوا، يعني ما شاء الله هايل هايل. ونتمنى ان شاء الله تجربوه وتخلوا لي les commentaires تحت، وبربي ان شاء الله تجربوه ما تندموش. نقولوا بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. نبداو على بركة الله. كما راكم تشوفوا نلوح crème chantilly 250 غرام تكون باردة، حطيتها في ال congélateur في المجمد. ونفس الكمية حليب، يعني كيلة crème chantilly وكيلة حليب بارد بارد جدا ثاني. وال bol اللي نضرب فيه الصحن الكبير هذا كنت حطيته حتى هو في المجمد، اخر طريقه يعني لي باش تسهل لك انه ال crème chantilly تاعك تطلع في ساعة. كما تشوفوا نزيد الحليب، لازم يكونوا باردين في زوز باش في ساعة. والكميه هذه درت بها ثلاث انواع تاع la crème اللي كنتوا تشوفوا فيه. درك نضربها حتى تطلع كما راكم تشوفوا. هو الفيديو شوية طويل mais لا غالب، لازم كيما هك لازم نوضح لكم. تما بغيت نخدمه لكم قد قد، كنت قادرة نسرع فيه وندير، بغيتكم تشوفوا تما التفاصيل كل باش ان شاء الله كي تجربوه على قاعدة صحيحه. كاين البنات صغار كي غير وين يتعلموا حبوا يشوفوا كلش. كيما راكم تشوفوا كملت ال crème chantilly. دركا نزيد لها باطه تاع crème fraîche، مش crème fraîche سائله، crème fraîche هذه النوعية هذه بعد باش يجيكم le goût كيما راني نهضر لكم. انا المقادير والحوايج اللي درتهم يعني جاني la crème جاني هايل بنين روعه. بربي ان شاء الله تجربوه وتردوا لي الخبر. نزيد نضربها حتى هي مع ال crème chantilly. ديما نشتي نحي، ما نخليش حتى حاجة في ال pâte ولا في الصحن ولا في اي حاجة، لازم ديما نحي كلش. كيما قلت لكم نزيد نضربها مليح حتى هي. البنات ما تنساوش اللي نسات ال j'aime ديروا فضلا وليس امرا. وندير نص مغرف تاع la vanille، هذا الاساس، هذه la base. كيما راكم تشوفوا مغرف صغيرة ولا نص مغرف تاع ماكله. صحراوجه في قمة الروعة كيما يقولك الشيف فارس ولا اروع. ان شاء الله تجربوه وتردوا لي بالخبر. بنت عمي ان شاء الله تكوني ما رقدتيش وتكوني تفرجي في الفيديو ترقدي مع المغرب. كيما شفتوا كملت ال crème chantilly ضربتها مليح، لازم تكون بالقوام هذا هاكم تشوفوا فيها، تكون ثقيلة مليحة، ال texture تاعها تكون كيما هك باش يجيكم la crème يجيكم مليح. دركا نقسم الكمية هذه نقسمها لثلاث اجزاء. كل واحدة في صحن، لازم يكون صحن ولا bol غميق كيما هك غارق باش تقدري تضربي فيه من بعد، خاطر ما راح تزيدي تستعملي ال batteur معاهم الكل كيما راكم تشوفوا. تقريبا يعني ما درتهمش بالتمام يعني قد بعضهم، mais حاولت انه نقسم خاطر ما كل واحد وندير فيه مكونات. هو اللي مدايره ريجيم ولا c'est pas la peine تضرب la crème هذا لانه راح يزيد لها 2 كيلو. كما راكم تشوفوا القسم الاول والجزء الاول راح نستعمل الكراميل اللي درته معاكم اللي حطيته لكم في القناة. شوفوا قداه المدة تاعهم اللي درته، ما شاء الله واحد الكراميل يعني ضاقاته حتى اختي كي جات عندي، يعني ما شاء الله. وكما شفتوا الكمية اللي درتها ونزيد اللوح، نضرب الكراميل ونزيد اللوح زوز علب تاع flan caramel، ماشي الغبرة الاخر درك تشوفوه. هذا ثاني جا رائع، تحوشيه حلو. يعني للامانة اللي ما تحبش حلو لازم يجي حلو، crème chantilly والاخر و la crème كيما تعرفوا ما كانش باش تلقيها كريم، غير ال crépon تلقيه حامض، الباقي كل تلقيه حلو. وهذا ماهوش حلو كيما تاع البرا. باش نزيد نقول لكم جاية طعمته يعني سوا سوا، des mesures جايين هايلين. البواطات هذو اللي نخبي فيهم les porte-manger، ولا تحبي تخبي فيه حاجة واحدة اخرى ديك، يعني الحاجة هذه ترجع ليكم نتوما. كيما راكم تشوفوا نزيد نحط ال flan caramel. لازم النوع هذا باش يجيك نفس ال goût، باش كي نقول لكم انايا الذوق تاعو مليح، يعني ديروا نفس المكونات اللي درتها. جربت قبل انايا، جربت flan اي la crème، عفوا la crème بال flan غبرة والاخر الياغورت تاع الاخر ال boîtes هذوك اللي كانوا ب1000 ولا 1250، نمدلكم حتى بال prix. جربته نقول لكم ما جاش مليح، ما جاش، ما قنعنيش. جربته قبل بصح هذا يعني درته من عندي انا، ما نكذبش عليكم. كما شفتوا هاني نضربه مليح. تضربيه مليح باش يندمجوا المقادير مع بعضها. عفوا على صوتي، راني نهار كامل وانا نغوص مع الولاد. واش راح نقول لك، يعني ربي يفوت علينا هاد الايام هذه على خير، وان شاء الله ربي يوفق الولاد كامل. دركا كيما تشوفوا نحطوا في ال porte-manger في العلبة هذه، نحط نص يعني كلقطه مليحة كيما هكا. من بعد كي تجبدي la crème تحطي تلقي في وسطه الكراميل كيما هكا. ونزيد نجيب نعدلها شوية الساعة هكذا، ونزيد نجيب الكراميل وندير عليها شوي. واش راح نقول لكم، يعني ما شاء الله جا رائع رائع رائع. واللي يحب المكسرات في الوسط كيما هكا يدير، اللي يحب الزبيب، اللي يحب يعني وعنده الامكانية باش يديرهم يديرهم. ونزيد نكمل النص الاخر نفرغه حتى هو فيه كما راكم تشوفوا، يعني حاجة سهلة خلاص، ويجي روعه، يجي هايل والله. صدقوني بامانه والله العلي العظيم جاي يهبل، جاي يهبل يهبل. يعني حتى للعائلة الكريمة تاعي، بالولاد، بباباهم، بالزوج، يعني كي ذاقوه كل قالوا لي جا روعه، قالوا لي جا خير من تاع البرا. كيما هاك نسويه شوي، نعدلو شوية. ونزيد نحط فوقه شوية كراميل. اللي يحب يكسر اختياري، هذه الحوايج اذواق، اللي يحب يدير شوية يدير شوية، اللي ما يحبش يدير ما يديرش، كل واحد واش يشتي. بصح واش راح نقول لكم انا، المهم يعني راني قاعدة نمد لكم بكل امانه وصدق. كيما هكا نقفلها ونحطها direct في ال congélateur. ربطيها مليح وشوفوا كيفاه يجي في النص، شفتوا؟ بعد كي تهزي يجيك يبان الكراميل هذاك النص كي يجمد. نحطه في ال congélateur ونرجعو نكملو الجزء الثاني. دركا الجزء الثاني راح ندير la crème ايس كريم تاع الشوكولا. انا درت نوتيلا، تحبي ديري شوكولا واحدة اخرى، ودرت الكاكاو باش ما يجينيش حلو ياسر. جا ذوقها رائع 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 فوق ما تتخيلوا. واش هو واش نقول لكم، تحبي ديري حتى 3 مغارف هنا اللي تحبوا مر، كاينه ناس ما تشتيش السكر خلاص، تحبي ديريه مر ديري 3 معالق. انا ونسيت هنا باش ندير لكم yaourt crème dessert الصغيرة هذيك تاع لا اله الا الله محمد رسول الله، شوكولا دانيت، هاي دوك نعتها لكم بعد، نسيتها الله غالب باش نديرها، نسيتها. يجي مذاق ما شاء الله كيما راكم تشوفوا هكا. نزيد نضرب المكونات هذه، نخلطها شوية خلطها شوية بالمغرف باش ما تطيرش الغبرة كما بالكم الكاكاو، وتزيدي تحطي فيه ال batteur. في طرف الدنيا الكل. voilà كيما هك. على بالي الفيديو يجيك مطويل، mais حاجة مليحة ديروها قد قد خير، تتفرجوها قد قد خير. انا مانيش نحوس على les vues ولا نحوس نقدم لكم حاجة اللي جديها انا، يعني القناة انا درتها عن حب، ماشي هك ولا هك، ماشي باش مازالت 4000 ساعة باش تكونوا يعني على بالكم، مازالت قناتي باش تتفاعلي حب لها، mais نحب نعتلكم الحاجة على قاعدة صحيحه كيما هكا. وبعد نزيد نضربها بال batteur مليح. وديما تغسلي ال fouet تاعك باش ما تخلطيش الاذواق مع بعضها بطبيعة الحال. كيما راكم تشوفوا ضربتها مليح. هنا في المرحلة هذه normalement نزيد ال crème dessert Danette، انا نسيتو، نتوما زيدوه. دوك من بعد نعطيكم النوعية تاع الباطه. شنو نوصيكم، نوصي ونعاود، ديروا على رجاء يعني ديروا نفس النوعية اللي درتها هنا باش يجيك مليح، باش ما تقولوش يعني درت لنا والاخر وديروا بمكونات واحدة اخرى وما يجيكمش نفس le goût. ديروا بهذه باش يجيك مليح والمصداقيه تكون كيما هاك. هاكون درت Danette تجي الكمية تاعو اوفر شوي، تسمى زاكية شوي على هاك، ويجي le goût ثاني زايد même هكا، يعني جا روعه. كيما قلت لكم اللي تحبوا ما تحبوش حلو، هو ما جاش حلو جا المذاق تاعو يهبل، mais كاينه ناس ما تشتيش الحلاوة خلاص هكا. mais ديما نحي ما نشتيش نخلي، بالنسبة ليا كيما هاك نغسلها هكا لا لا. نزيد فوقو بيب شوكولا النوعية اللي بغيتيها هذه، مش انا ما نشتيش بالحبيبات هذه، mais درتو على جال الاولاد نشتيه هك بلا شي شوكولا. نتوما اذا حبيتو ديروا، اذا ما حبيتوش تقدروا تستغناو عليه. voilà هاني نعمر لهم ونعاود، خاطر ما على بالي بيهم يموتوا هاكم تعرفوا الاولاد هكا. تغلقيه باحكام، تمسحي البواطه تاعك وتخبيه في المجمد في ال congélateur. ونرجعوا للمذاق الثالث والرائع جدا جدا جدا. واش راح نقول لكم، يعني تاع روعه روعه روعه، هذا خير منهم الكل. وال fraise كما تشوفوا راني غسلته في الليل وقسمته قطعته كما هاك وحطيته في المجمد وجامد خلاص، يعني تعبني شوية كي رحيته. انتوما جبدوه بوقت شوية باش يذوب لكم، يبقى بارد وشوية برك جامد باش يترحى لكم في ساعة. انا تعبني ما ترحاليش في ساعة، خاطر ما لازم ما تزيديلوش حتى حاجة. وليت في الاخر زدت له مغرف تاع crème chantilly، يا اخي سهل ربي وترحالي. وهاكم كيما تشوفوا اللون تاعو يعني كيفاه، ويجيك المذاق طبيعي يعني ما نزيد نضربو مع ال crème chantilly، نضربو مليح. واذا شفتيه سائل خاطر ما هو تسمى عصير مش كيما الاخرين بودره والاخر، هذا راح يولي يزيد يسيح، يبقى لازم تزيدي فيه ال crème chantilly. ونشوفوا المقدار اللي راح نزيدوه، ونزيدوا المذاق تاع الفراوله باش يزيد يدعم له le goût. زدت له مغرف، زوز، وزدت له المذاق تاع ال fraise الفراوله، لونه مذاقه. او كاين واحد اخر مش اللون تاعو مش كيما هاك، نتوما ديروا اللون هذا باش يجيك لونه مليح، ما يجيش باهت ياسر كيما هاك. ونزيدو نضربوهم مليح. صليوا على الرسول عليه الصلاة والسلام. اللهم صل وسلم على الرسول الحبيب، اللهم صل وسلم على المصطفى، اللهم صل وسلم على شفيعنا محمد. كيما راكم تشوفوا بعد ما ضربتها مليح لازم تكون بالقوام هذا. واذا شفتوها سائله، انا ما مديتلكمش المقدار تاع ال fraise، تقريبا قل شوي من نص كيلو، قل شوي من 500 غرام. نتوما كي تخدموه لا شتيها مازالت سائله زيدي ال crème chantilly، ولا شتيها مليحة بالقوام اللي راني ندير فيه هنا خليها هكاك. انتي واش شفتي قدامك. المهم ما راكم تشوفوا في القوام زيش، لازم يكون كيما ما يكونش سائل كيما هكا. تسمى 3 معالق، يعني راني غلطت لا غير بنهارين باش ديري المونتاج تاع الفيديو تنسي حتى واش درتي. ها القوام هو شتو. شتو كي تعودي تضربي في crème chantilly والاخر كي يخرجوا الخطوط هذه كيما هكا ما يسيحوش، عارفي بالقوام راهو مليح، باللي القوام مليح كيما هكا خواتاتي. ها راكم تشوفوا فيه في ال batteur زيش، حتى ولو يسيح مش يسيح مع شوية هكا برك يكتر ويقعد وما يجيش جامد خلاص، وما يجيش باش يجيك مليح. يعني هضرت مع القوام اللي تحصلت عليه انا، la crème اللي كي جاني مليح يعني كيما هاك. وتزيدي حتى هو تحطيه في بالكم انا نضرب ولا الاخر السائل اللي طاير غادي وجاي ال crème chantilly ال chocolat الدنيا كاملة، ولا حتى ال mixeur من هنا داير كيما هاك تحطيه. ودائما تهبطي كلش. ننسيتي على اللقطة هذه مش محتم تخلي، هبطي كلش اختي، مش محتم تخلي الصحن تاعك كيما هكاك معمر بالشوكولا ولا معمر كيما هاك تعدليها. voilà وجا خيرات ربيه، جا كمية يعني لاباس بيها، اكبر كمية جات تاع ال fraise. ما لوحت فيه ال fraise وزدت ال crème chantilly سما زود المقدار. درك تزيدي ديري فوقو كيما هاك اللقطة هذه. واش راح نقول لكم كي تاكلوها قولوا لي في التعليقات، ربي يعيشكم كي تجربوه قولوا لي، ونتمنى تجربوه يعني مع السخانه هذه. لما جربتوش راكم غبنتوا رواحكم. ها كيما هاك. ولات يوم يتغلاو من هي وما يبانوا لكمش نتوما. واش راح نقول لكم، الدنيا راهي حرب وراهي على la crème هذا. ما جيت نخليه يجمد داك 7 سوايع ما تصوروش واش صرا. كيما هاك تقفليها باحكام ثاني، قفلي مليح. انا قلت لكم 4 سوايع بصح انا لقيته مازال ما جمدش، خليته درته على 11 وجبدته على 7 تاع العشية. تما جبدت تاع ال fraise اللي ما جمدش فيه، الاخرين جمدوا même pas ساعتين جمدوا، بصح تاع ال fraise طول شوي. وشوفوا باش نزيد راني نحسب لكم هنا في السوايع. ها كيما شفتوا 7 سوايع. قلت لكم كي ديريه في نهار وتاكليه ما يجيكش جامد ياسر، والغدوه يجي شوية. هاي دانيت اللي قلت لكم تزيدوا ديروها فلات تاع الشوكولا، تعطيك مذاق روعه روعه روعه. هو حتى هيك جا مليح، mais كي تزيدي دانيت خير. لكم حتى القوام تاعو جاي يهبل 7 سوايع جا القوام تاعو. يعني دوك نحي قدامكم وتشوفوا. ونحيتو خليتو كي نحيتو من المجمد خليتو دقيقة هيك même pas. شوفوني نحيت الاولى وحدي باش نشوفوا est-ce que يعني شوفوا كيفاش كيما شفتو تاع البرة كي تجبدوه تاع الباطه تاع البرة كي تهزوه نفس الشيء كيما هكذا. مع عندك المغرف هذه ديري بيها، ما عندكش ديري باي حاجة، المهم تاكليه انت كيما تحبي كيما هكا. نقول لكم شهيتكم في الجنة الناس اللي سخفتها. ميرال سمحي لي، الجماعة كل يسخفوا، سامحوا لي. المهم واش راح نقول لكم، ديروه برك، ما يتطلبش يعني حوايج ياسر، حتى ولو يعني هو ما نقول لكمش مقادير بسيطة ولا تتواجد في اي منزل، ما نكذبش على روحي، mais معليش اشريوه وديروا، ديروا حتى الاولاد الامتحانات يبردوا شوية على خاطرهم. والله هايل، والله يا البنات هايل هايل هايل، يعني دون مبالغه. انا راني انسانه ما نبالغش خلاص، بالعكس نقص شوي وما نبالغش. كيما راكم تشوفوا راني حطيت تاع الكراميل وحطيت، وديما تغسلي المغرف تاعك باش كي تخدمي بها يجيك اللون يجيك موحد، ما يجيكش مخلط. ها تاع الشوكولا شوفوا كيف هذا اللي جمد فيه من الاول هكا، هذا فضة الاول déjà صاي فضرت في نهار وكملوه. ماما عطيني تاع الشوكولا، يقولوا لي ماما عطيني تاع الشوكولا. نزيد نكمل الاخرين ونعطيكم لخواتاتي. والتزيين يبقى اختياري، تحبي ديري العسيله، تحبي ديري كراميل، تحبي تخليه كيما هكا تاكليه، يعني واش راح نقول لكم، ولا اروع والله ولا اروع. ها كيما تشوفوا حتى مع العسيله ما نحكي لكمش، راني كي النحلة هكا. تقدري ثاني ترابي شوكولا وتزيني بيها، ولا شوية fraise بارد تحطيه من الفوق، ديري كراميل برك وديري fraise ثاني يجيك ما شاء الله. مكسرات كيما بغيتو، كيما بغيتو. تزيني كيما هكا وتزيدي تدري شوية كاوكاو كيما قلت لكم، التزيين اختياري، بصح يعني بالمذاق هذا ما شاء الله. ها ما شاء الله، شوفوا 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 زيس، ها هو يهضر على روحه. شوفوا كيفاه ال texture تاعو، شفتوا زيس راكي تاكلي في la crème وخير من تاع البرا، يعني جا ما شاء الله جا روعه. كي تهزي la crème تعرفيه. وال crème fraîche هذيك زادت له بنه هي و la vanille، ما تصوروش كيفاه. المهم انا وصيتكم وقلت لكم ديروا النوعية تاع المقادير اللي درتها انا، اللي حبيتوه يجيكم كيما جاني انا ديروا بنفس النوعية تاع المكونات، ما تندموش. شوفوا ما شاء الله. شوفوا الروعة. شوف البنات اللي دخلوا عندي جدد ولا اللي دخل عندي جديد، مرحبا بكم. ما تنساوليش اشتراك، ما تنساوش j'aime، وبارطاجيو مع احباباتكم في les groupes، بارطاجيو باش يشوفونا اكبر عدد ممكن من المتفرجين. ويعني عكرام كيما هكا خسارة ما يشوفوش العباد وما يديروهش في الصيف هذا، والله هايل. يعني بارطاجيو يشوفوه يديروه الناس. ونقول لكم الى اللقاء. ديروا j'aime البنات فضلا وليس امرا. ونخليكم مع la crème هو اللي يهضر معكم. نقول لكم الى اللقاء، شهيتكم في الجنة ان شاء الله، الى وصفه جديدة، وبربي ان شاء الله ندير لكم بيتزا ان شاء الله يا ربي. مع السلامة البنات.